اهلا وسهلا بكم، يا رب دايما تكونوا في احسن صحه واحسن حال. يا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل الفيديوهات، ولايك وشير في الخير علشان ده هيفيد ناس كتير وممكن يشفي مريض، وممكن طبعا دي حاجه تكون سبب في يكون حد تعبان ويصحى من اجلها. طبعا زي ما وعدت حضراتكم وقلت لكم ان هنتكلم ان شاء الله عن السعال الديك اللي هو الشهوق. طبعا ده زي ما قلنا ان هو بيتميز للاطفال، ويعتبر السعال الديكي ده يعني واحد من امراض اللي بتصيب الاطفال، طبعا اللي هم اطفال من تحت سن 6 سنوات. يعني حاجه كده بتبقى سبيشال، يعني حاجه كده بتبقى متخصصه او حاجه كده يعني مميزه للاطفال اقل من 6 سنين بيبقى عندهم سعال ديكي. وطبعا اتسمى بالاسم ده علشان الطفل بيحصل له نوبه السعال او نوبه الكحه، تبقى نوبه كحه شديده جدا، بيبقى يعني بيتبعها اول حاجه شهيق كده، شهيق بيبقى شهيق ده شبه صياح الديك. وطبعا ده عباره عن مرض بكتيري بيكتر اكتر واكتر في فصل الشتاء عن فصل الصيف. ده بالنسبه لي يعني حاجه كده لسعال الديك اللي هو الشهوق. طبعا طريقه العدوى بتاعه السعال الديكي اللي هو الشهوق بتبقى عن طريق بتتنقل من طفل مصاب لطفل سليم عن طريق الزداد اللي خارج من الطفل او من فم الطفل او البلعوم اثناء الكحه بتاعته. وطبعا بتبقى عارفين ان الحضانه بتاعه البكتيريا دي بتمتد من 4 ايام ل 20 يوم، دي حضانه المرض. علشان كده الاعراض بتاعه مرض الشهوق مش بتظهر بشكل فوري، يعني ممكن تظهر عليه اعراض تدريجيه، مش بشكل فوري بتظهر عليه كل الاعراض مره واحده، تدريجي ستيب باي ستيب ممكن تظهر الاعراض، عشان في حضانه اسمها حضانه المرض نفسه او البكتيريا او الجرثومه. طبعا بالنسبه للاعراض لمرض الشهوق بتبدا طبعا الاعراض في البدايه بتبقى شبيهه جدا لاعراض نزله البرد، زي الاحتقان، زي الانف، او مثلا في سيلان او رشحان، او مثلا في ارتفاع في درجات الحراره. ولكن طبعا مع مرور الوقت بيحصل في ارتفاع في درجات الحراره بشكل ملحوظ. طبعا بتبقى في حدوث من نوبات الكحه اللي بتبقى كحه شديده جدا متبوعه بصياح اللي هو شهيق شبيه لصياح الديك. طبعا بيعقبها بعديها قيء، وطبعا بيبقى اكتر جدا القيء في فتره الليل. طبعا بيبقى فيه، ودي طبعا في الحالات الشديده بيبقى فيه اللي هو احتقان في الوجه، او احتمال بيبقى فيه حدوث او اللي هو حدوث نزيف تحت ملحمه العين. طبعا دي في المراحل اللي هي بيبقى شديده جدا، بتبقى جايه اكيوت، حاجه حاده على الطفل فمش بيقدر يتحملها، فبيظهر في احتقان وتورم ونزيف تحت ملحمه العين. طبعا نبقى عارفين نقطه مهمه جدا ان مفيش علامات واضحه جدا بتناسب شده السعال لما اجي افحص صدر الطفل بالسماعه الطبيه او السماعه الطبيه. لما اجي مثلا احط السماعه الطبيه واسمع شده السعال، مفيش طبعا هل دي بتدل على حاجه معينه، دي حته مهمه جدا. طبعا بعد اسبوع من ظهور اعراض المرض بيصبح الموضوع اسوأ واسوأ. طبعا اللي بيحصل ان بيتراكم المخاط السميك في الممرات التنفسيه بتاعه الطفل، فبتسبب له سعال او كحه شديده جدا. وطبعا بيصاحبها اعراض زي ما قلنا القيء، او بيبقى فيه صوت سفير في الصدر اللي هو بيبقى عشان طبعا في اللي هو الميوكس او المخاط بيبقى مليان او مال الممرات التنفسيه، بيبقى فيه صوت زفير. طب ايه هي طرق تشخيص مرض السعال الديكي؟ اول حاجه بيتم التشخيص عن طريق اللي هو الهيستوري بتاع المريض، اللي هو طبعا تاريخ المرض للطفل. رقم 2 بيبقى احيانا اثناء الاعراض السريه، لما نشوف الاعراض السريه بيبقى فيه سعال ديكي بيبقى متبوع بشهيق. رقم 2 والاهم من ده كله ان احنا ممكن نعمل بعض التحاليل، زي مثلا تحليل اللي هو مزرعه للبصاق بتاع الطفل او الزداد الخارج من الطفل اثناء ما يجي كح، عن طريق ان بنحط قدامه بيتري ديش اللي هو طبق كده، طبق متخصص للزراعه المخبريه او زراعه البكتيريا، وبنشوف نوع البكتيريا او الجرثومه المسببه للمرض اثناء لما يجي كح، عشان لو حصل فيها بكتيريا انفكشن.
طبعا في بعض الحاجات اللي بنعملها وهي تحليل اللي هو صوره دم كامله علشان نعرف الوايت بلاد سيلز اللي هي خلايا الدم البيضاء، بيبقى فيه ارتفاع ملحوظ جدا في خلايا الدم البيضاء. رقم 2 بيبقى فيه ارتفاع طبعا ملحوظ في الخلايا الليمفاويه. رقم 3 بنعمل تحليل سرعه الترسيب الدم اللي هو الاي اس ار، اللي هو عباره عن سرعه الترسيب الدم اللي هو السيدمنتيشن ريت. طبعا بالنسبه للمضاعفات اللي ممكن تحصل، اول حاجه ممكن يحصل الاصابه بالتهاب رئوي، ممكن طبعا يحصل انقباض في الرئه، ممكن تبقى في صعوبه في التنفس، ممكن طبعا بيبقى في جفاف او نقص في الوزن. طبعا ممكن يحصل برضو دي حاجه بتبقى متصاعبه جدا اللي هي بتبقى في فتاء سري او سقوط المستقيم بسبب ارتفاع الضغط داخل تجويف البطن، وطبعا ده اثناء نوبه السعال لما تكون شديده جدا. طبعا بالنسبه للعلاج بيعتمد اول حاجه يا ريت الراحه في السرير على قد ما نقدر وعدم بذل اي مجهود خالص. رقم 2 نتناول وجبات خفيفه جدا جدا وتكون دافيه، وسوائل تكون كتيره جدا جدا ودافيه علشان نتجنب موضوع جفاف الممرات التنفسيه وجفاف الحلق. طبعا يا ريت نقسم الوجبات وتكون صغيره علشان نتجنب موضوع القيء. برضو يفضل ان احنا نستعمل كمامه على الفم اثناء العطس او السعال علشان نقلل من العدوى ونحد من انتشار العدوى، او مثلا بايده وطبعا بعديها يغسلها. طبعا نهتم بتغذيه الطفل والتهويه بتاعه الغرفه علشان العدوى ما تبقاش منتشره في الغرفه. طبعا برضو بالنسبه للعلاج الدوائي بنستعمل مضاد حيوي مناسب لسن الطفل زي الاوجمانتين، زي الكيرام، زي الهيبيوتيك، زي اي حاجه من العيله دي على حسب سن طفل حضرتك. طفلك سنه كذا اطلبي من الصيدله عايزه تركيز معين لطفل حضرتك. ده اول حاجه، بيبدا من تركيز من 156 لحد 457 على حسب السن او 600. طبعا تاني حاجه وناخد حاجه للكحه، بتبقى اي دواء للكحه زي مثلا عندنا يا اما البرونشيكام او بالنسبه للبنتاميكس. ده البرونشيكام او بالنسبه للبنتاميكس بيبقى معلقه 3 مرات، بتبقى معلقه صغيره 3 مرات، او ممكن ناخد حاجه لبوس للكحه زي كفصيد، عباره عن كفصيد للرضع او كفصيد للاطفال، بتبقى لبوسه كل 12 ساعه دي للكحه، وطبعا فيها خافض حراره زي البارستامول. وبالنسبه للبرونشيكام دي حاجه يعني حاجه اعشاب. البرونشيكام الازازه فيها 100 مللي ب 30 جنيه، البنتاماكس تركيبه خماسيه من 5 اعشاب بحوالي 16 جنيه ونص. بالنسبه للكفصيد طبعا ب 18 جنيه، وطبعا اللي هو الاطفال اللي هو الرضع ب 15 جنيه. طبعا ده بالنسبه اللي احنا كده عالجنا الكحه. ثالث حاجه وهي ان احنا بناخد خافض حراره زي مثلا الكاتافلاي زي الستال بتبقى معلقه كل 8 ساعات، زي مثلا ادي الكاتافلاي زي الستال، اي خافض حراره كل 8 ساعات علشان الحراره نحاول نتمكن من ما ينفعش الحراره بتاعت الطفل تزيد عن كده ونقلل من اعراض الحراره. اخر حاجه طبعا وبعد ما يحصل ان هو يكون شفاء تام من اعراض او مرض السعال الديكي، بنلجا نعوض الطفل باللي حصل له والنقص اللي حصل له، ان احنا بنديله فيتامين كويس يعوض التغذيه، حاجه كده مالتي فيتامين زي مثلا توتافيت او زي مثلا السانسوفيت او الالبافيت. اي حاجه من الحاجات دي كلها بتبقى معلقه مره واحده في اليوم بعد الفطار او بعد الغداء اي وقت، بتبقى طبعا دي حاجه رخيصه جدا، ده مالتي فيتامينز ومينرال بحوالي 10 جنيه. طبعا الالبافيت برده نفس الفكره بحوالي 15 جنيه ونص برده، كويس جدا وبيساعد على نمو الطفل ومحفز المناعه وفقدان الشهيه وحاجه كويسه جدا جدا. والسانسوفيت نفس الفكره برده حاجه يعني كويسه جدا جدا. طبعا اخر حاجه وهي الوقايه من المرض. افضل طريقه للوقايه من المرض او السعال الديكي هي لقاح السعال الديكي، وطبعا بيتكون من لقاح السعال الديكي من 5 حقن او 5 جرعات مع بعضيهم. بيبقى الاطفال بتاخد اول عند شهرين، بعد كده 4 شهور، بعد كده 6 شهور، بعد كده من 15 ل 18 شهر جرعه، بعد كده من 4 ل 6 سنين بتبقى في جرعه. كده كل حاجه خاصه بالسعال الديكي، واتمنى اكون افدتكم ويا ريت تنشروا المعلومه، واتمنى اكون قدمت حاجه تكون تفيد اطفالنا واولادكم، ودمتم يا رب بصحه وعافيه، وشكرا جدا ليكم.